أقسو عليك أحيانا كثيرة، وهذا من فرط حبي لك وخوفي عليك وحرصي على أن تكون لبنة صالحة في مجتمعك، وأملي أن تكون ولدي الصالح الذي يدعو لي بعد وفاتي. وأرجو من الله أن أكون ممن بشروا بتاج الوقار يوم لا ينفع مال ولا بنون. أسأل الله العظيم أن تقر عيني بك في الدنيا، وأن يجعلك ذخرا لي في الآخرة، وأن يصلح الله بك وعلى يديك، ويبارك فيك وفي